أهلا بيكم في فيديو جديد عن تجربة. هتكلم النهاردة عن مسلسل ما وراء الطبيعة. والحقيقة قبل ما اتفرج عليه سمعت وشفت عنه حاجات كتير، وفي العادة أي حاجة بتاخد حجم كبير بتطلع في الآخر وحشة جدا ومش قد الحجم اللي هي واخداه، والأمثلة كتير. وكمان لما شفت إن بطل المسلسل أحمد أمين، اللي بصراحة عمري ما تخيلته في حاجة جد، وإن كل أعماله ضحك وهزار وهو مبدع في ده. بس لما اتفرجت على المسلسل النهاردة بصراحة كل الأفكار دي مشيت واتفاجئت بحاجات كتير حلوة جدا. حاجة روعة في التنفيذ والتصميم والجرافيك والقصة اللي هي أصلا رواية. ودكتور رفعت إسماعيل فاجئني الصراحة، وتمثيل أحمد أمين تحول رهيب عن أحمد أمين اللي بيعمل هزار طول الوقت، واللي كنت متخوف من إنه ياخد بطولة مسلسل زي ده. لكن كان عندي حتة كده بتقولي إنه هينجح أكيد، وكنت مستني أشوف المسلسل. وشفت دكتور رفعت واللي بيجسد شخصيته أحمد أمين في المسلسل، عجبني جدا أداؤه. أما بقى بالنسبة للحلقات، وهو المفروض كل حلقة موضوع مختلف، لكن الشخصيات مربوطة ببعضها ومكملة معاك بقية الحلقات. وهيعجبك أوي موضوع بداية الحلقة مع نهاية الحلقة والأحداث اللي في النص، وبتحس إنك ما ينفعش توقف في النص كده تاخد بريك، لا عايز تدخل في الحلقة اللي بعدها على طول ومستني تشوف ايه الأحداث الجاية. أما بالنسبة للصوتيات اللي هي عامل مهم جدا وأساسي في الرعب اللي موجود في المسلسل، بصراحة حاجة كويسة جدا. والموسيقى التصويرية حاجة إبداع بصراحة. أنصح الناس إنها تتفرج عليه، ويا ريت تكون مركز، وهو إجباري هتكون مركز عشان المخرج والتصوير مش هيدوك مساحة تخليك تسرح أو تحس بالملل. ويا ريت تشوف في المسلسل في جو إضاءة مش عالي، وتكون معلي الصوت شوية، وتكون بقى أعلى جودة، وشاشة كبيرة مش موبايل مثلا، عشان هيفرق أوي في متعة المشاهدة. وبس، وأتمنى تكون التجربة عجبتكم، واستنوا الفيديوهات الجاية وبإذن الله هتعجبكم.